السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا عندنا سؤال من أحد الإخوة المتابعين، نسمع السؤال ونعطوه الجواب إن شاء الله. تكون غادي كتبقى تسمع الموطور بحال هكا كيدير طاق طاق طاق، وكتحس بها بحال هكا كتكسيري وتنقص راسها، كتكسيري وتنقص راسها شويه كيتسرح كيولي مزيان. كتبقى دير لي هذا المشكل مره ولا يومين، تقدر ديرو ما ديروش ثاني واحد سيمانه شهر ما ديروش، تعاود ديرها ثاني واحد النهار يومين 3 ايام، تعاود تسرح ثاني واحد 15 يوم 20 يوم، كتولي مزيان بخير. بغيت نعرف المشكل الله يحملك الوالدين. مع لي زانجيكتور طاريتهم مزيانين، ما كاينش مشكل في زانجيكتور. خويا المختار، فاك هذا الموتور ان 6 توصل 7 موديل 2006. ها هي كدير بحال هكا تقريبا، مرة كدت الموتور كيبدا ينخض، مرة كتبقى ديرها ليا. ما عرفتش المشكل مناش، انا واش ديت لي زانجيكتور عاودتهم، ماشي منهم المشكل. دابا مرة كتبقى دير داك كتبقى تنخض الموتور، كيبقى ينخض. عافاك خويا المختار الا كان شي حل ممكن. تو بعد ما سمعنا منه السؤال نعطوه الجواب إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حسب ما فهمت من السؤال متاعه ومن حركة المحرك اللي عمل فيها هذه، والمشكلة هذه الأغلبية هي أوساخ موجودة في دائرة الديزل، يعني فما أوساخ في السيركوي بتاع المازوت، يعني تبدأ من الحساسات كلها حتى البخات يعني كتير. هو قال شافهم لبس عليهم نظفهم، لكن بقية الحاجات ما شافهمش. أنا باش نعطيه فكرة يعني يعملها إن شاء الله تكون ناجحة. أولا إذا كان هو يحب ينظف السيركوي كلها فرد مرة، نحط له فيديو ينظف الدائرة متاع المازوت مرة واحدة بك البرودوي اللي هو بتاع تنظيف الديزل، يحطها في قرعة في دبوزة لبرا، في فلاكون لبرا، ويحط الخراطيم كما نحط لنا في الفيديو، ويعمل تنظيفة كاملة ويجرب يمشي بها. كان لا باس والامور سبا ما عادش فيها حتى اشكاليه، اوكي. سينو لازم يحل الحساس نتاع الديزل هذايا اللي هو كابتور نتاع المازوت، نسموه احنا كابتور بريسيون مازوت، اللي هو هذا يجي من تالي ورا المحرك وتحت الفلتر. يجي لازم ينحي الخرطوم هذايا، ينحي التيب نتاع الجيار باش يلقاه، خاطر جاي في مكان مدرج شويه، في ما يظهرش برشا. هذا لازم ينحيه وينظفه هو المسطره نتاعو، نقولوا احنا الرامب. كي يحل باش يلقى حاجه كيما هذه الرامب، احنا نسموها رامب، هذه باش يحل باش يلقى حاجه كيما هذه. هذا اللي هو كابتن نتاع البريسيون نتاع الغازوال، هذا يحل وينظفه. هذا هو الاشكاليه. اذا كان نفعت معك العمليه الاولى ما فيش داعي باش تفك هذا. كان ما نفعتش معك فكه وشوف يعني زيد نظفه وشوف اذا كان هو يعني فيها اوساخ ولا، حتى انفخها بالهواء، حتى المسطره كلها انفخها مش مشكله، تقدر تنفخها كلها وتنظفها كلها وتعاود ترجعها، يعني حتى في مكانها، يعني كومبريسور نتاع هواء. بعد ما تنحي الخرطوم هذه تنجم تنظفها كلها، لان هي كلها اللي تغذي الانجكتورات، شفتوها هي كلها اللي تغذي الانجكتورات الاربعه. هذه الاربعه تاخذ المازوت من الطرمبه ديريكت، من المضخه يدخل هنا للرومب هذه اللي المسطره يسموها مسطره ولا حساس، ومن هنا يفرق المازوت للبخات الاربعه هذوما باش يعطيه المازوت. وهذه الكابتور هذا يتحكم في القوه نتاع دخول المازوت، ولا يعني يعطي الاشاره للكمبيوتر باش هو
هذا ينظم دخول وخروج يعني رجوع المازوت للانجكتورات هذه. وتو باش نحط لك انا الفيديوهات الزوز نتاع لحان القطعه هذه وين، ونحط لك نتاع تنظيف البخاخات كيفاش. الاولى باش نحط لك نتاع البخاخات اللي هما هذوما الديريتات الاثنين. على الليبر تو هذوما اثنين. حاول باش المكان هذا نفكوا هذا كما شفنا في النقام الفيديو الاخر. انزل عليها بظفرك اخرج، وهي تنزل عليها بظفرك كذلك تخرج. هذا نجيبو كالعادة زوز ديريتات. هذا واحد نحطوه في الهالي، واحد في الرطوب. الهالي ديما هو الخشين هذا، والرجوع هذا هي الجويد. يعني الحمد لله لقينا طريقة سهلة إن شاء الله تكون سهل عليكم العملية. ومن حظ السيد اللي كلمني على الفيديو. حطوا هذا كالعادة في مكانه. شوفوا تكون في مكان مش ميت وكش. فكنا عندنا البومبات هذه تاع المازوت، نحاولوا باش ناخذ المادة مش بعد ما تخليناش باش ما نقعدوش حاولوا نحطوه ديما ديري صوته باش ما نخلوش ياخذ هواء. هذه العملية نتاع السيركوي يعني نتواج سيركوي فامي نتاع 407. ان شاء الله تكونوا استفدتوا منها، وهي تجي على جميع انواع السيارات بس، لكن المهم الواحد يعرف دريت للي والرتور وين، يعني برك يعرف اللي هم دخول المازوت وخروجه منين. كان يعرف دخول وخروج المازوت منين يعملها بسهولة تامة. يعني خاطر فما كراهه بتلقى ساعات المكان نتاعهم ضيق جدا. هذه تو انا يعني قاعد نتبع فيها، لقيت الدريت نتاع الرتور والواحد سهلين جايين لفوق. استفدت من العمليه وعملتها، برجعوا الدريتات مكانهم. بعدها نعمل شويه يعني نضموا شويه المازوت باش ما تاخذش هواء. هذه هي العملية، وإن شاء الله نكون أفادتكم.
ونسألكم الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.